السلام عليكم ورحمة الله. نصلي على الحبيب عشان قلوبنا تطيب. فعلوا زر الجرس. فعلوا زر الجرس ماشي واعملوا حاضر، هنقول اشتراك. كل حاجة. هما لسه جايين من الحضانة وطالبين مني فشار، فأنا بعمل لهم دلوقتي فشار عشان خاطر نشوف ورانا أكل إيه وهنعمل إيه في المطبخ بقى عشان نشوف حياتنا كده، وعشان هما يطرقوني ويبعدوا عني. صح ولا مش صح؟ صح. الفشار على الفشار الفشار على النار. أنا حطيت الفشار على النار. حطيت دوا، حطينا حله وحطينا زيت يسخن وبعد كده بنحط الفشار. بس هو لسه ما تكتكش دلوقتي. اول ما يعمل معايا صوت نبتدي بقى ان احنا نقلب جامد عشان خاطر ايه ما يتحرقش منك وما يبقاش فيه فشار صغنن كده ما اتعملش. ايوه هو يبتدي. طيب انا بعمله حلو ولا وحش؟ طب بتصوتي ليه؟ كمين ده انت اللي تحفه وجميل. اتفرج على فريق الطباخ. هياكلوا الفشار ويروحوا يتفرجوا على فار الطباخ عقبال ما احنا نعمل الغدا. انا بس طبعا يا هنا رب ما بعمل. يخلص. تعالوا بقى معايا كده. انا هنا بعمل الفشار. انا هنا بيتكتك اهو. بس اهم حاجه بقى طول ما انت واقفه تقعدي تعملي كده. طول ما انت واقفه تقعدي تعملي كده. بس نغرب بقى الفشار ونطرقهم ويتكلوا على الله عشان نشوف هنعمل ايه. ماما عملت لنا الفشار اهو. عملت لهم الفشار علشان انا مش عايزه اشوفكم لمده ساعه عشان اشوف المطبخ واشوف ورايا ايه. ده بيعمل في ثواني والبيض برضك. احنا مش هنعمل بيض. انا عارفه بس احنا مش هنعمل خدوا بيض. الفشار واتكلوا على الله. احنا النهارده هنعمل بقى عدس، واللي يعمل عدس زينا نقول له يا عمنا ده ربع كيلو عدس انا غسلاه تمام ما فيهوش اي حاجه، جبته من العطار مسكته غسلته حلو. معايا في قلب العدس معايا طماطم، معايا بصل، معايا جزر، معايا فلفل، معايا كام فص ثوم. حلو الكلام. هحط حله على النار وهنحط كل المكونات دي مع بعض. تعالي بس انا اقولك هتعمليها ازاي. التكه دي هتفرق والله العظيم، هتفرق معاكي في الطعم جدا وهتلاقي طعمه حلو قوي. بصي التشويحه اللي احنا هنشوحها دي هتعلي التست. في تكات كده بسيطه بتفرق جدا. فانا حاطه حله ايه على النار. استني بقى نقرب حلتي على النار ما فيهاش اي حاجه، هي بس كان فيها شويه ميه فحطها هي على النار. استنى انا معاكم، ما حدش يروح هنا ولا هنا. احنا بنجيب بس معلقه سمنه. يعني حته هي واحط حته كمان. مش هنحط اي مواد دهنيه تانية. طب انا ما عنديش سمنه حطي زيت، ما عنديش زيت حطي معلقه زبده، اي حاجه بس يعني ايه نشوح بيها العدس. هي دي معلقه كبيره، يعني هي معلقه كبيره ما تزوديش وما تكتريش لاني لسه انا هعمله شعريه وهنحط له زيت. تمام هنعمل له شعريه ونحط له زيت. فانا هي معلقه واحده وهبتدي اضيف المكونات بتاعتي دي كلها ونشوحها. يعني انا انزل العدس زي ما قلت لك انا جايباه وغسلته على طول ما بنقعوش، مش بيتنقع يعني هو على طول كده. لا وخدي بقى مني الطريقه دي بجد وهتتعيلي والله هتعجبك. هنا حطينا العدس وارجع احط بقى الطماطم واحط الخضار بتاعي كله مع العدس ومع معلقه السمنه اللي انا حطاها. نبتدي ننزل الطماطم، ننزل الفلفل وننزل البصل والجزر وادي قرنين فصين الثوم. التشويحه دي هي دي المهمه، هي دي بقى هي دي التكه، هي دي سر الطعم بتاع العدس. والله بجد جربي العدس بالطريقه بتاعتي دي وهتدعي لي وانا عارفه انا بقول لك ايه. وهو بقى على النار كده نبتدي نحط له، خلي بس نارنا متوسطه. نحط حبه كمون مش كتير، يعني مش كتير، معلقه كمون. فلفل اسمر برضو معلقه فلفل اسمر.
وهنا البهارات بتاعتي 7 بهارات برده مش كتير. انا مش بحط بهارات كتير في الاكل خالص يعني. بصي كله نفس المعيار دوت يعني. ممكن تكون نص معلقه كمان مش معلقه كامله. انا مش بحط كميه في البهارات بس. وهحط له بقى الماجي والملح. نحط بقى ماجي ونحط الملح. واهم حاجه زي ما بقولك بصي انا عايزه اوريكي يعني الريحه بقى. الريحه والله بجد يعني على ضمانتي. اعملي الطريقه دي وعلى ضمانتي. الريحه مش قادره اقول لك. نحط الملح وهنظبط الملح برده في الاخر. بس انا هحط الملح عشان يتطعم وعشان خاطر العدس معايا يتطعم. هنا بقى 2 ماجي هما دول. حطيت 2 ماجي هحطيهم. وبرده قلبي بقى. قلبي والريحه. انت كل ما تقلبي اصلا وكل ما بتضيفي اي مكون من البهارات او مكون من اي حاجه بجد بيعلي التست وريحته جميله. وخلاص يعني عارفه انت مجرد بس ما الخضار ما بيتشوح والعدس بيتشوح معايا. بصي شكله. بصي كده شكله عامل ازاي. يومي بجد يومي. نعلي بقى النار بتاعتنا عادي. خلاص كده احنا شوحناه والدنيا تمام معانا. هنحط في دي ميه واجي احط الميه. انا هنا اهو بقى احط له بقى الميه بتاعته وارجع احط ميه تاني. وزي ما قلت لك انا حطيت نص معلقه فلفل اسود، نص معلقه كمون، نص معلقه ال7 بهارات، نص معلقه. وبس احط له الميه بتاعته وهنسيبه بقى لغايه اما يغلي، لغايه اما الجزرايه بتاعتي تستوي. اما امسك الجزرايه، اهم حاجه الجزرايه. هو كل حاجه بتستوي بسرعه بس الجزر اللي بياخد سوا. اول مثلا ما اعمل الجزرايه كده والاقي الجزرايه نزلت معايا واتهرت معايا فهو كده خلاص بقى 100. بس هنغطيه بقى ونسيبه مع نفسه لغايه اما نشوف الخضار يستوي والجزر بتاعنا يستوي. هنا بقى عندنا شويه مواعين نغسلهم ونلم المطبخ اول باول. ما تسيبيش حاجه وراكي قبل ما تخرجي كده كوني لميتي دنيتك علشان خاطر ما تلاقيش الدنيا ملعبكه معاكي كده والدنيا. بصي وبعدين شويه المواعين دول بالدنيا بقى. بالدنيا في ايه؟ عشان خاطر استغفر الله العظيم لا حول ولا قوه الا بالله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ذكر ربنا ببقك بقى وانت في اي ظرف عندك. والله العظيم بجد خرجي يعني الصدقه دي ما تقطعهاش. وذكر ربنا برضو، ذكر ربنا على لسانك بنيه ان العقده دي تتفك، ان ربنا يفرجها عليا، ان ربنا يرزقني، ان ربنا يكرمني، ان اشتري اللي نفسي فيه، ان ربنا يرزقني بذريه صالحه. فذكر ربنا مش قادره اقول لك والله العظيم بجد. فانا هنلم الدنيا كده ولا العدس محطوط على النار. انا حاطه العدس على النار. بصي يعني على قد ما تقدري اعملي. ما بقولكيش تعالي على نفسك واحنا مش ب100 ايد يعني. انت برضو على مهلك ولا انا ب100 ايد ولا انت ب100 ايد وعلى مهلنا. وطبعا لما بيكون معانا عيال الله يكون في عوننا. الله يكون في عوننا بجد في حته لما بيكون البيت فيه اطفال. ربنا يا رب يبارك فيهم ويديهم الصحه ويشوفهم احسن الناس يا رب. ويرزق كل مشتاق يا رب. ويرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه يا رب. يغفر لنا وسامحنا بحق الايام المفترضه دي يا رب. ووسع علينا كلنا ووسع عليكي ووسع على جوزك وعلى بيتك وعلى عيالك وتشوفي عيالك يعني من ناجحين. وبعد اذن حضرتك طبعا بعد اذنك ممكن تعملي لايك واعملوا لي لو انت مش مشتركه عندي في القناه فانت تشتركي في القناه عندي وبس. مش طالبه منك حاجه والله. انا عامله لي عايزاكي تعملي لي متابعه بس وتعملي لي لايكات على الفيديوهات بتاعتي عشان توصل لكم كل جديد وتديني حماس وتديني طاقه ان انا انزل فيديوهات تاني. بس مش طالبه اي حاجه تاني. ده بعد اذن حضرتك طبعا. هخلص بقى مواعين ونشطب المطبخ ونشوف بعد كده ورانا ايه تاني. انا هنا خلصت بقى المطبخ وخلصت مواعين وخلصت كل اللي ورايا. هنا خلاص المطبخ فضي ما بقاش فيه اي حاجه ان هو يتغسل ولا اي حاجه عشان انا بتعب من المواعين. بس انا بحب المواعين برضه عشان خاطر زي ما بقول لك ذكر ربنا. بس تعالي بقى اوريكي العدس معانا. بصي هو خلاص دخل في السوا وخلاص تكتك. انت بقى يا ست الكل لو عندك هاند بلندر هتضربي بالهاند بلندر على طول. حلو الكلام. لو عندك خلاط تستني بس ان هو يبرد شويه ويهدى شويه وبعد كده نحطه في الخلاط ونضربه. فانا خلاص انا يعني بالظبط 5 دقايق وهطفي عليه وهسيبه بس يبرد وبعد كده هضربه في الخلاط وبعد كده ارجع لكم نقول لكم الخطوه اللي بعدها ايه. هنا جبنا الشعريه بتاعتنا بقى وحطينا في نفس الحاله اللي انت عملتي فيها العدس ما تغيرهاش. هي نفس العدس بس انا شطفتها طبعا عشان خاطر التصوير والشكل يعني ايه وكده. انما هي ما تاخدي منها العدس تضربيه بالهاند بلندر تضربيه في الخلاط بس هي وتروحي حاطه. انا كنت حاطه الزيت بتاعي
وده نص كيلو شعريه بس انا مش هحطه كله، يعني انا ايه نص كيلو شعريه زي ما حبه بس. واقلبها بقى لغايه ما تاخد معايا لون. وهنا زي ما قلت لك اهم حاجه لو هتضربي العدس في الخلاط تسيبي العدس شويه لغايه ما يهدى وبعد كده تضربيه في الخلاط. بس انا هنا حطيت حبه زيت، حبه زيت مش كتير، حبه زيت صغننين علشان العدس حامي. فمع عدس مع زيت مع معلقه سمنه كنا حاطينها في الاول، كنا مشوحين بيها العدس، فعشان ما يبقاش الموضوع حامي عليكي كده ويبقى ايه، لا يبقى الموضوع كله خفيف كده ما يبقاش معايا صعب ولا حاجه. بس انا هخلي الشعريه بقى تتحمر وبعد كده هضيف العدس اللي انا ضربته. هنا بقى الشعريه بتاعتي كانت اهي اتحمرت اهي وخدت اللون دوت والشكل دوت. انا بوريكي الشكل يعني مش متحمره قوي يا دوبك ايه تدي معانا تحميره. وهنا ضربنا العدس بتاعنا في الخلاط. بسم الله بسم الله بسم الله. سمي الله كده وانت بتحطي. طبعا هنزود له حبه ميه، وده مش العدس كله، في عدس تاني في الطبق، يعني انا شغاله الخلاط بضربه على مرتين اهو. بسم الله. دوقي بقى ملح وتدوقي حدقه تشوفي انت محتاج حاجه تاني ولا لا. جبنا حبه ميه في سوري، حبه ميه هنا حبه ميه. ما تخافيش مش هيتقل معاكي ولا حاجه، مش هيخف معاكي ولا حاجه، ده لسه بالعكس هيتقل، بس ايدك فيه علشان الشعريه بتلزق في الحله، فايدك فيه على طول عشان خاطر الشعريه بتاعتنا ما تلزقش. وطبعا بنحمص عيش وهنعمل بصل طبعا ونحصر عليه ليمون وخل. إيه انا برضو بعرفك يعني احنا وفي ناس ما بتعملوش بشعريه، في ناس بتضربه في الخلاط وتديله غلوه كده على النار وتزود له شويه ميه عشان لو تقيل ولا حاجه، وبتسيبه كده وساعات بيسقوه. يعني العدس ده بيتاكل بكذا طريقه، فانت كليه بالطريقه اللي تريحك وتعجبك. انا بحب الطريقه اللي هي ايه بتاعه الشعريه دي. وبحمص له عيش وبنغمس بقى بالعيش وهو محمص كده وشويه لفت بصل كده بقى وعليه عصره ليمون وحبه خل. يا نهار ابيض، طبق بتنجان مخلل. انا برضو بديك اقتراحات ان انت ايه تشوفي هتعملي ايه اللي يريحك اعمليه. طبعا اول ما الشعريه بتاعتي تستوي هبتدي ان انا اطفي عليه. هو كده خفيف بس هيتقل، ما تخافيش هيتقل معاكي. الشعريه بيبقى فيها نسبه نشا عاليه فبينشي، بيبتدي ان هو ينشي. بس هي دي بقى المعلومات اللي عندي. لو في حاجه تاني او انتوا بتعملوه بطريقه تانيه او في حاجه ممكن تتضاف او في حاجه ممكن تتشال فانت ممكن تقولي لي. على فكره باخد بنصايح زي ما بقول لك كده، ان انا باخد بنصايح الناس وباخد بكلام الناس، وممكن انت تعمليه بطريقه تانيه تقولي لي طب جربي الطريقه دي، انا اقول لك لا ده مش عارف ايه، انت تقولي لا ده مش عارف ايه. فانا بحب واخد وادي معاكم كده في الكلام. وامي الله يرحمها كانت بتحب العدس كده، يعني انا بحب اعمله بنفس طريقه امي. يعني الف رحمه والنور عليها يا رب، ربنا يرحمها هي وابويا واموات المسلمين اجمعين ويرحم امواتنا جميعا جميعا، ربنا يرحمهم كلهم يا رب، امين يا رب العالمين، ويجعلهم في الفردوس الاعلى. بس زي ما قلت لك بقى انا اول ما الشعريه ما هتستوي هروح طافيه عليها ونظبط بقى التحابيش اللي بتبقى جنبه دي.